جيب لك معي غرض كثير طيب من دير الاحمر. ايه حضر حالك، سهرة طويلة. مين كان عقلك؟ كيف بتخاطر هيك؟ شو عملت؟